السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير ولا خير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير. اليوم الفيديو ديال اليوم هو عباره عن طورطه بارده او كيكه بارده. هي كتجيب بحال هكذا، كتجي غزاله. كنتمنى تعجبكم. الا كان كيهمكم الامر شوفوا معنا المقادير وطريقه التحضير. على بركه الله. الطبقه الاولى غادي نحتاجوا ليها 2 ديال البيضات، غنحتاجوا ليها نص كاس ديال السنيده ونص كاس ديال الزيت، نفس الكاس باش عبرتو غتعبروا به كلشي هادشي، نص كاس ديال الحليب وكاس مع مرش ديال الدقيق و2 معالق ديال الكاكاو مور. وهنايا غادي نحتاجوا الا عندكم الساشي ديال الفاني غديروا واحد الساشي ديال الفاني، عندكم هاد نكهات الفانيلا. انا هذا غادي ندير معلقه صغيره. على بركه الله نبداو. غادي نديروا البيض هو الاول وغادي نزيدوه السنيده، واحد معلقه صغيره ديال نكهه الفاني، وغادي نطربوا كلشي. هادشي غنطربوا انا بالطراب الكهربائي. صافي غادي نضيف دابا داك الزيت وغادي نكمل غير بالطراب اليدوي. دابا غادي نبدا نزيد داك الدقيق والكاكاو بشويه بشويه حنا كنغربلوه. نسيت ما قلت لكم البنات من الاول، غادي نسيت الخماره. غادي نحتاجوا الخماره ديال 7 غرام وحده. غادي نديرو داك نزيد الدقيق الاخر. دابا البنات من بعد ما تجانس ليا الخليط ديالي ها هو كيجي بحال هكذا. خديت هذا المول هذا اللي كيتحل من الجناب، دهنته بالزبده ودرت عليه الدقيق وغندير فيه الخليط ديالي. وغادي نشد المول ديالي هكذا، نحرك الخليط ديالي باش يتقاد وغادي نديرها في الفران طيب بحال كيطيب الكيكه ونطلقها. دابا البنات هي الكيكه ديالنا طابت، راني جبتها من الفران. خديت نص كاس ديال الماء طايب، درت فيه معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان وغادي نسقيها. صافي وغادي نخليها على جنب وندوزو نوجدو الطبقه الثانيه. دابا البنات الطبقه الثانيه غنحتاجو اطرو ديال الحليب. اطرو ديال الحليب حيده منه كاس ديال هاد القياس هذا، كاس ديال الحليب حيدتو وعوضتو بكاس ديال كريم فريش سائله. حيدت كاس من اطرو وعوضتو بكاس ديال كريم فريش و2 ساشي ديال الفلون كراميل. وهنا غنحتاج واحد 10 ديال الحبات ديال البسكوي. على بركه الله غادي نديرو الفلون هنايا
هاد الفلون بلا سكر، ولكن ما غاديش نزيد السنيده حيت عندي هنايا كريم فريش حلوه والبسكويت حتى هو حلو. وانتم اللي بغيتو تزيدوا السنيده على حساب. انا القياس ديال السكر ديال هاد المقادير اللي عطيتكم كيجي هو هذاك. الساشي وغادي نزيد كريم فريش وغنحرك كلشي مزيان. كيدوب لينا داك الفلون ما يبقاش لنا محبب، وغادي نديروه فوق النار طيب لينا، وغادي نتلاقاو باش نطحنوه مع داك البسكوي اللي عندنا. هو البنات ملي طاب لينا داك الحليب والفلون كريم فريش غنسناو عليه غير يدفى شويه وغنطحنوه مع داك البسكوي اللي عندنا. من بعد ما طحنت الخليط ديالنا البنات خليته تجمد شويه باش ما نخليوش جاري، حتى دفى شويه عاد خويته على الطبقه الاولى باش ملي نجيو نخويه ما يتخوش لينا من المول. وكتغلفوا المول من تحت بالسلوفان غير باش لا ربما يتخوى لكم الخليط ولا شي حاجه. المهم اللي هو غير كتخلوه حتى كيجمد شويه عاد كتخويوه على الطبقه الاولى. دابا البنات غادي نمروا باش نديروا الطبقه الثالثه اللي عباره عن غاناش الشوكولات. غادي نحتاجوا كاس ديال كريم فريش، ها هو كاس، وغادي نحتاجوا 200 غرام 250 غرام ديال الشوكولات كحل ومعلقه ديال الزبده. غادي نديروا دابا هاد الكريم فريش فوق النار حتى تغلى لينا، وغادي نخويوها على الشوكولات. هي البنات بعد ما غلات لينا هاد الكريم فريش هي كنخويوها ديريكت على داك الشوكولا اللي عندنا. وكنخلطو مزيان تيتجانس لنا هاد الخليط. كيدوب لينا داك الشوكولات كله. من بعد ما تخلط لينا الخليط ديالنا وتجانس غادي نزيدو ديك معلقه الزبده. واحد الخليط ديالنا باقي دافي، نخلطو مزيان. دابا البنات هو متخلط لي الخليط ديك الزبده وكلشي غادي نخويه على المول. جبدو من الثلاجه غادي نخويه عليه ونبقى وغادي نحاول نقادو. وصافي وغادي ندخلوه للثلاجه حتى تبرد لينا تماما ونتلاقاو. هي البنات من بعد ما بردات لينا الطورطه ديالنا هي كتجي بحال هكذا. انا من الفوق زينتها بالشكلاط، شديتو حكيتو رقيق بحال هكذا ودرتو عليها من الفوق. هي كتجي زوينه غير بالكاناش هكذا بوحدو من الفوق بلا تزيين بلا والو، ولكن اليوم انايا فضلت نزينها بحال هكذا. كنتمنى البنات لا يعجبكم الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي، ونتوصل ان شاء الله بالاراء ديالكم والتعاليق ديالكم الى فيديو اخر ان شاء الله.